هلو حبايب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم هذا الفيديو، اتمنى يعجبكم، واذا عجبكم لا تنسوني من اللايك وتفعيل الجرس والاشتراك حتى يوصلكم كل شي جديد انا انزله. ورجعت لكم هذا الفيديو اكيد بعد غياب طويل، بس صارت عندي هواي ظروف فما قدرت انزل فيديوهات، وان شاء الله كل ما اقدر انزل لكم. فهنا مثل ما جاي يشوفون ليل، فجاي نسوي العشاء. العشاء شنو؟ مشاوي مثل ما تشوفون، يعني علاق قصصناه وجهزنا النار والفحم، بس شوية تخف النار على مود نجي نضيفه. وأكيد قصصناه وغسلناه وملحناه وحضرنا الشياشة. وهنا وصلنا الخس، فقعدنا على قعدتنا ولمة حبايب مثل ما تشوفون، قعدنا ننظف الخس. وهنا كل ما نسوي وجبة نطلعها، يعني نشوي وجبة ونطلعها. وهنا ظلينا نشوي وجبة ونطلعها. وهنا ضفنا أكيد طماطة. وبنات حتى احنا نشوي بوتيتا نخليها بسيليكون أو بسيليفون، ما أدري انتم شو تسمونه، نشويها تطلع طعمها كلش طيب. وهنا حتى باذنجان خلينا. وهنا كلها مجتمعة والجهال هم تساعدنا. وهنا كمل عندي المعلاق بعد ما شويناه، واكيد ويا شحم اللي يصير كلش طيب. وهنا ظلت عندي كم وجبة، يعني كم شيش ظل عندي اكمله كله. وهنا ظليت مثل ما تشوفون اشوي واطلع على ما اكمل الكمية كلها. وهنا خلصنا الشوي انا وحمواتي، وهنا تعشينا وخلصنا. وهذا ثاني يوم، رحت بيه عند لاهلي، فقالوا لي سوي لنا همبرجر. فهنا الوالد الله يعطيه العافية، جاب لنا كيلو لحم. واول شي هو جابه مثل ما تقولون كامل، مخلين بيه ثوم ومخلين بيه، تقريبا صمونة. فهنا اجيت بس ضفت له بهارات الخاصة بالهمبرجر، واجيت ضفت له ملح وظليت اعجن بيه، ما طولت بيه هواي. وما اقول لكم طلع طعمها كلش طيب، وبالبيت ونظيفة. وهذه الطريقة تعلمتها من الوالد الله يعطيه العافية. وهنا شوفوا بعد ما عجنتها وخلصت ابدي اشكل بيها، اشوف انها تتماسك عندي. وهنا مثل ما جاي تشوفون اكيد خلصت من التشكيل، سويتها هنا ما عندي قالب. وهنا صورت انا بس الفيديوهات انحذفن ما اعرف شنو. المهم هنا بالنهاية اجيت لقيت هذا الفيديو قلت خل انزله. هنا بديت اشكل بايدي عادي، حتى لو ماكو قالب. وشكلت اكيد هاي الكمية مو كلها، صينيتين سويت وضمنتهن بالثلاجة على مود شوي بردن، على مود نبدي نقلي ونظل نسوي بيها هيك على مود شنو بالقلي ما تنفتح عندك. واكيد لا تضيفون زيت هواي، هي همبرجر مثل ما تقولون تنشوي شوي. واظل اسوي بيها على مود لا تنفتح عندي بالقلي. وهنا بعد ما بقى شي ونكمل الكمية كلها. وإذا حبيتوا الفيديو لا تنسوني من اللايك، وكتبوا لي مشتاقين لي لا. وأكيد خطية هواي بنات راسلوني وقالوا لي مفطومة غايبة، فأكيد انتم تعذروني، صار عندي ظروف هواي، فأنا بس شوي أحسن وأصير زينة، أظل أنزلكم فيديوهات. وهنا مثل ما جاي تشوفون هاي آخر صينية، وإجينا قلينا وخلص فيديونا. ألتقيكم في فيديو قادم، مع ألف سلامة، باي باي.